السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ ألف مليون شكر ليكم لكل الدعم الجميل اللي بتقدموه لي في الكومنتات. بجد انتم ناس جميلة وربنا يفرح قلبكم زي ما بتفرحوا قلبي دايما بالكومنتات الجميلة اللي انا دايما بلاقيها على كل الفيديوهات اللي انا بنزلها. ندخل في الموضوع. نتكلم النهاردة عن مكمل وهو ماستك. ماستك من انتاج شركة ماسل تك، بتقول عنه ان هو افضل مكمل لزيادة الوزن وزيادة العضلات للناس اللي هي بتلاقي صعوبة في اكتساب الوزن واكتساب العضلات اللي هي النحيفة او الاجسام السكيني او الاكتومورف. طبعا زي ما متعودين ما بنشوف افضل او احسن او الكلام ده كله، بنخش نشوف مكونات المكمل ايه وبنشوف بيحتوي على ايه وايه اضراره وايه فوائده. يلا بينا، بإذن الله اللي جاي أحسن. السلام عليكم ورحمة الله. شركة ماسل تك بتقول عن ماستك انه افضل مكمل للبروتين لاكتساب الوزن ولاكتساب العضلات، لانه في نسبة كبيرة من الكرياتين وفي نسبة كبيرة من البروتين. طيب الكلام ده صح ولا غلط؟ تعالوا نشوف ماستك عبارة عن ايه وبيحتوي على ايه. الشركة هنا حاطة شرط في المكمل ده ان انت لازم تستخدم 5 سكوب في اليوم، ولو استخدمت 5 سكوب في اليوم هنشوف مكوناتهم ايه. عشان قبل كده انا اتكلمت عن السيرياس ماس، كان ال2 سكوب اتكلمت عنه عن مكوناته. في ناس اتكلمت معايا وقالت لي لا ده السكوب الواحد، لا انت غلطان في كذا. يا جماعة انا مش هتكلم بعد كده غير على الشركة بتقوله. يعني هنا احنا هنتكلم عن ال5 سكوب، فيهم كام سعر حراري، فيهم قد ايه كربوهيدرات، فيهم قد ايه سكر، فيهم قد ايه بروتين، وهكذا. لو اتكلمت عن السكوب الواحد في ناس هتقول لي غلط وفي ناس هتقول لي صح، فانا هتكلم عن ال5 سكوب المرة دي. ال5 سكوب اللي الشركة حطهم كشرط علشان تلاقي نتيجة من المكمل ده. اول حاجة ال5 سكوب اللي هيتقسموا على مدار اليوم، وهقولك تقسمهم ازاي. فيهم 840 سعر حراري، وفيهم 7 جرام فات، 7 جرام دهون، وفيهم 200 ملي جرام كوليسترول، وفيهم 132 جرام كربوهيدرات، وفيهم 9 جرام سكر، وفيهم 63 جرام بروتين، فيهم 745 جرام كالسيوم، وفيهم 75 ملي جرام حديد، و270 ملي جرام صوديوم. الشركة هنا المرة دي بتقول حتى الشرط علشان ال5 مكيال او ال5 سكوب دول لما تستخدمهم هتلاقي نتيجة جامدة جدا. طيب فيهم ايه كمان؟ فيهم 10 جرام كرياتين، فيهم 10 جرام جلوتامين، وطبعا مجموعة بي سي دبل اي اللي هو الليوسين والايزوليوسين والفالين وانزيمات هضم. ايه الغريب في المكونات دي؟ طبعا اول غلطة وقعت فيها الشركة ال10 جرام كرياتين. لو حد دلوقتي وزنه قليل وحابب ان هو يزود وزن، ال10 جرام كرياتين مش هيفيدوه بأي حاجة خالص، وخصوصا انه كده مش هيعرف ياخد كرياتين من بره، ده مبدئيا. ثانيا مش هياخد ال5 جرام كلهم بعد التمرين، لان مستحيل هتاخد الجرعة بتاعتك ال5 سكوب التمرين على طول. فانت لازم هتقسمهم على مدار اليوم. ممكن تخليهم 2 مكيال ونص او 2 سكوب ونص مثلا الصبح، و2 سكوب ونص بعد التمرين. يعني مثلا هتاخد 2 ونص الصبح 2 ونص بالليل، فانت كده هتاخد 5 جرام كرياتين الصبح و5 جرام كرياتين بالليل، مع انه افيد استخدام ليه هيبقى بعد التمرين. فدي يعني حاجة كده يعني مش شايفها كويسة خالص بالمرة. علشان تروح للماستك فانت يكون عندك صعوبة فعلا في اكتساب الوزن، يعني مش اللي هو شايف نفسك ان انت بتزيد قليل، لا انت ما بتزيدش اطلاقا. ليه؟ لان السعرات الحرارية بتاعته عالية جدا. ال5 سكوب اللي هي شرطهم علشان تلاقي نتيجة، فانت 840 سعر حراري ده، فانت الموضوع جامد جدا وكبير جدا. فدي بتناسب الناس اللي هي ما بتلاقيش اي نتائج وبتلاقي صعوبة ان هي تاكل. فوائد مكمل ماستك مبدئيا كده، هو مكمل قوي جدا لاكتساب الوزن واكتساب العضلات. طبعا هيزود الاستشفاء العضلي بنسبة كبيرة جدا، لانه فيه بي سي دبل اي وفي نسبة كرياتين مش هينة، في نسبة سعرات حرارية عالية جدا للناس اللي ما بتلاقيش اي زيادة في وزنهم مهما لعبوا مهما كانوا. اضرار المكمل هو ملهوش اي اضرار،
يعني حتى لو نسبة الكرياتين عالية فهي ملهاش اي اضرار على الجسم اطلاقا، ملهوش اي اضرار، امن تماما تماما تماما. بس ما يناسبش اي حد عنده فات في جسمه، لان الجرعة او ال5 سكوب اللي انت هتاخدهم طول اليوم فيهم 7 جرام فات، ودي نسبة كبيرة جدا. يعني لازم اللي يستخدم المكمل ده يكون بيجد صعوبة في اكتساب الوزن. افضل طريقة لاستخدام الماستك، لو انت ما بتتمرنش هتاخد ال5 سكوب الصبح على الريق قبل الاكل، هتاخدهم مرة واحدة على نص لتر مية او نص لتر حليب كامل الدسم او خالي الدسم، زي ما تحب، اللي تشوفه اسهل على معدتك استخدمه. مع اني انا ما برجحش ان انت تاخد الجينر لو انت ما بتتمرنش، يعني لو انت ما بتتمرنش لا تاكل احسن، وفي حاجات احسن بكتير من الكلام ده كله، لان المكمل غالي جدا. ممكن لو انت بتتمرن تاخد ال5 سكوب مرة واحدة بعد التمرين، او تاخد ال5 سكوب قبل النوم. تمام كده؟ ده اول طريقة. تاني طريقة واللي انا بشوفها اصح، هتاخد 2 سكوب قبل الفطار او مع الفطار، وهتاخد سكوب بعد التمرين، وهتاخد 2 سكوب قبل النوم. كل ده على 250 ملي مية او 250 ملي لبن كامل الدسم، لان انت هنا بتزود وزن، فمفيش حاجة اسمها خالي الدسم. واليوم اللي انت مش هتتمرن فيه او مكسل فيه، خد 4 سكوب كافية جدا، خد 2 الصبح و2 قبل النوم. تمام كده ومفيش اي مشكلة، ومش عايزين اكتر من كده في يوم الراحة. طبعا زي ما احنا متعودين، ماس جينر او مكمل جينر يعني شرب مية عالي جدا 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 جدا، لان فيه بروتين بنسبة عالية جدا، وفيه نسبة كالسيوم كبيرة جدا، وفيه نسبة كرياتين يعني مهولة. انت بتاخد 10 جرام كرياتين في اليوم. طيب انا ممكن ازيد من غير ماستك؟ انا في حلقة كنت عاملها عن الاجسام اللي بتجد صعوبة في اكتساب الوزن، ابقى اسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. ممكن ما نستخدمش الماستك، وممكن ما نجيبش حاجة زي كده بسعر كبير قوي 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 قوي، وممكن نستخدم حاجات كده هتفيدنا افيد وارخص واحسن. رأيي في منتج ماستك اللي انا احب اقوله لكم، المنتج غالي على الفاضي، في مكونات انا شايف برضو وهفضل اقولها ملهاش اي 30 لازمة. 10 جرام كرياتين في اليوم دي كتيرة جدا. انا عن نفسي واعوذ بالله من كلمة انا باخد 5 جرام كرياتين بعد التمرين، كفاية، كافية جدا. انما انت لما تاخد سكوب واحد فيه 10 جرام كرياتين، انا مش فاهم المعادلة دي الصراحة. نسبة الكرياتين كبيرة، الكرياتين مش بكتره، يعني الكرياتين مش بكتره ان انت ممكن تاخد 10 جرام كل يوم علشان تزيد عضل او عشان تزيد وزن او الكلام ده كله. فانا شايف الصراحة يعني المرة دي هم بيحطوا حاجات علشان يغلوا سعر العبوة. وانا قلت لكم وهفضل اقولها، شركة ماسل تك في الدعاية بيرفكت، نمبر 1، رقم 1 في الدعاية بتاعتها. الناس طبعا اللي هي بتلاقي صعوبة في اكتساب الوزن بتشوف اي حاجة عشان تزود معاها الوزن بطريقة سريعة، فماستك هو هيزود الوزن وجميل جدا ومكوناته تحفة، بس غالي جدا، غالي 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 بطريقة فظيعة. الغلو ده اللي مغليه مكوناته، يعني مثلا زي 10 جرام كرياتين، زي 10 جرام الجلوتامين، زي مجموعة أحماض بي سي دبل اي، دي كلها حاجات بتغلي المنتج. الحاجات دي هي اللي بتغلي أي منتج. فأنا ممكن أجيب واي بروتين عادي وأزود بعد كده الكرياتين من بره، أزود الجلوتامين من بره، ازود اي حاجة تانية عن طريق الاكل، عن طريق الاحماض، عن طريق الفيتامينز، عن طريق كذا حاجة، ادمجهم مع الواي بروتين بس اللي هو معزول خالص مفيهوش اي حاجة او في نسب قليلة وبسعر كويس. وخصوصا ان العلبة دي ممكن تقعد معاك شهر واحد وهي غالية بالفعل. فاحنا بندور على الحاجة اللي نفضل نجيبها على طول، مش نجيبها شهر وبعد كده الشهر اللي بعدين ما نلاقيهاش، مش هنعرف نجيبها مثلا الدنيا مقصرة معانا ماديا. انما لو الدنيا حلوة، لا هات ماستك، جميل جدا ومفيد جدا. وفي برضه سيرياس ماس جميل جدا وعملنا عنه فيديو قبل كده. فانا بشوف الصراحة شركة ماسل تك يعني عمالة بتزود في اسعار العبوة بطريقة مش عادية، طريقة بتستفز الواحد. ده تقريبا كل حاجة
عن مكمل ماستك، ويا رب اكون فدتكم في الموضوع ده. وما تنساش لو انت على اليوتيوب تدوس اللايك وتعمل سبسكرايب وتشترك في القناه عشان كل جديد يوصلك، واعمل لي كومنت بالموضوع اللي انت عايزه او ايه رايك في الفيديو ده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.